شعورك يا بنت؟ لا ما لقط فوتو، رجع رجع. هدول الناس صاروا عائلتي المختارة. رح تضل تتظاهر؟ طبعا. طب لإمتى؟ لسقوط النظام. مو خايف؟ أبدا. الكل عم يشهد لحظات التحول الأولى. اللي بيسكت على الظلم هو شيطان أخرس. رئيس شعب غزة، شكرا جزيلا لكم، شكرا لكم، شكرا لكم. أول خوف للنظام كان من يلي حملوا الكاميرا. بس بال2014 بتعرفي بيكون تحررنا بال2014. هيك سكتي بال2014 حنكون ميتين ميتين عم ضحك عليكم. شفت العلامات الأشد على الخراب. لا شفاء، لا عزاء. الشعب يريد خلافة إسلامية. الشعب يا شباب، نحن للإسلام حصن. لا تصوري، لا تصوري، لا تصوري، لا تصوري.